عندك المطالب مشروعة. المطالب مشروعة. توقيت المطالبة بهذه المطالب هي التي غير بريئة. هل تتفق؟ هل هذا ما تريد قوله؟ شوف، زميل قال لك تكون تحقيق، شو داكور وي باش نعرفوا اسكو فيها تلاعبات، اسكو فيها بهذه لازم واحد il faut qu'il y ait une commission indépendante. C'est pas la même compagnie qui va faire l'enquête sur eux. لازم s'il faut faire appel للعداله ديال العداله يديروا لونكيت يعرفوا واش كاين. et moi je suis là pour apporter plus طيب de précision. العداله voilà قررت عدم شرعيه هذا الاضراب سيد وحيد بوطريقه. شوف، وايضا الرئيس قال الاضراب ممنوع بهذه الطريقه والاضراب العشوائي ممنوع. على الاقل خبروا الناس من قبل، على الاقل الجويه تاخذ احتياطاتها. شوف، كي نشخصوا الوضع اكزاكت نقدروا نفهموا الوضع بصفه عامه ماهوش سليم. النقابات اغلبيتها كانت تمشي بايعاز، يا اجنحه تمشيها يا احزاب سياسيه تمشي بالتليكوموند، داكوغ، تخدم الى جهه ما. الاحزاب السياسيه كذلك، ومنهم اللي حتى عنده الايعاز وعنده عنده وراء البحار اللي مشيه واللي يمولوا، وحتى جمعيات اللي خالصه من المنظمات الدوليه. هذا واقع الجزائر كانت ممزقه. اليوم مشينا الى عهد جديد. نعم. ولهذا كي نسمعوا كلمه 22 فبراير وهو عيد وطني، عنده عده قراءات واني راح مربوطه بهذا الشيء. واش راني نقول لك؟ نعم. يعني 22 كيعود عيد وطني، واش معناتها؟ معناتها ça veut dire sur l'indépendance la deuxième fois on parle pas du football Omdurman ولا كوب دافريك. في الاستقلال و22 فبراير اللي خرج الشعب الكل، يعني خرج بريسك 100%، خرج لبرا. يعني باللي لابد للقدام هاي جايه الانتخابات اكسترا، لازم الشعب ينخرط بقوه في الجمعيات وفي الجمعيات وفي النقابات وفي السياسه. حتى الوجوه القديمه الرديئه التي كانت عندها الولاءات حتى تخرج من الساحه. كذلك يعني الاشياء، رسائل كثيره يريد ان يقولها من وراء هذا العيد الوطني. التلاحم ما بين الشعب وما بين الجيش، يعني هذاك الضابط اللي راه الفوق خلق جندي من وسط الشعب، يعني وهو شعبي. يريد يقول حوالي 10 رسائل داخل هذا لو ميساج. اليوم هذه النقابات بصفه عامه، يعني لو كان البارح يعني في هذا الاضراب لو كانوا عمال اللي يصوروا 18% ولا يصوروا 2 مليون يعني ما عندهمش لقمه العيش، انا نقول لك يعني شيء مبرر للناس جاعت للشر. يعني ما تعليقك على هذا الكلام؟ شو با داكور، مانيش متوافق مع الزميل ويسمح لي. شوف، ما نحبش انا ندير لا بوليتيك مع حاجه تقنيه، احتجاج تقني. نعم. جو في اكسبليكي واش صرا. كان برمجيه لا بروغراماسيون دي بي ان سي اي كومبري لو بي ان تي، تسمى لي ستيوار لي زوتيس اي لي بيلوت اي لي كوبيلوت. لا بروغراماسيون دارينها عشوائيا كيما داروا لا كريف كيما نقولوا. سي كوا؟ سي لا بروغراماسيون كاين ناس يديروهم كيما نقول لك، كاينه عصابه وعصابه عندهم دي فول بريفيرونسيال، صادق يروح يضرب الجي كندا ولا الجي باريس Lyon, je ne sais où. Donc, c'est des vols de longue durée. Donc, il y a le repos, le temps de repos, et il y a les primes, il y a la devise aussi. Donc, ils ont un temps de repos. L'autre, non. L'autre, il y a les vols locaux. C'est-à-dire, نتايا دوك نبروغراميك نديكلونشيك تروح تضرب 2 زور، من بعد لا عاود ولي روح دير قسمتينا ورقله وعاود ولي دير فول الجي عاود ولي. Donc, c'est des vols épuisants qui ont un certain temps, mais il n'y a pas de repos parce que غدوه يقول لك راك في الجزائر الدور. دونك نعاود نزيد نبروغرامي غدوه. دونك داروا احتجاج، ils ont demandé، c'était pas équilibré et c'est pas juste. وعلاش هذاك يروح غير لي فول الملاح y compris les PNT، تسمى لي بيلوت اي لي بي ان سي مخيرين. طيب ما هي معايير البرمجه؟ معايير البرمجه سي ليكيليبر pour tout le monde et par rapport aux pères et mères de famille تانيت اللي عندهم ان بروغرام سبيسيال. واحد لازم يكون مع ولادو يعرفوا وقتاش راهو في الروبو وقتاش يلي ديكلونشي، وهذه ما يتقبلها حتى واحد. حاجه عاديه et c'est légitime que quelqu'un, un employé de la compagnie, demande à sa direction de voir ses conditions. حاجه بسيطه. Donc انا je ne veux pas politiser, je suis pas là pour politiser et ça n'a rien à voir. ما كان لي لا main étrangère ni ويا la main locale maintenant. La main étrangère, على بالنا وين راهم واش داروا. Ils nous ont programmé pendant des années pour la main étrangère et tout. Ils nous ont bousillé la vie. Ça fait 20 ans وكثر. ما نزيدش نهضر. بون نحبس لتماك. Maintenant, أنا المشكل جات décision judiciaire
باش يعاودوا يولوا يخدموا، وعلاش تسانكسيونيهم؟ وعلاش توقفهم؟ ما يعاودوش يولوا كي توقفهم. هم اليوم عندنا 96 راهم محابسين، وعلاش؟ بوركوا لا ريبريسيون؟ وعلاش؟ بوركوا؟ لا اس ام اس d'accord, je suis pas d'accord, les SMS, on n'est tous pas d'accord parce que حاجة عشوائية. Mais moi, un PDG اللي يخدم في الفايبر وي il me traite de chien. هذه تانيت فيها انكيت تانيت. Je vais envoyer aux autorités ce qui a été dit par le PDG et c'est sa délégation تاع le SPLA. هاوليك il m'a traité de chien. Un PDG هاول واش يجوز وقته وين يجي au lieu de s'occuper de la concurrence اللي هي جايه وبزاف حوايج ونزيد نعاود. وحتى الرئيس بالامس قال انه يجب ان يكون حوار، ان يكون كلام، يكون نقاش قبل التصعيد المباشر نحو الإضراب. حتى ما قام به المدير العام من توقيف 96 توقيف تحفظي، كان الأجدر أن يكون هناك حوار، هناك نقاش مع هؤلاء، بعدها ناخذ أي قرار أو أي موقف. في لي كريز كل يوم كاين الحوار هو الاولاني، في لي كريز يفو باسي بار الحوار مش لا ريبريسيون. ما درناش اون ريفوليسيون بور فار دي ريبريسيون، لازم الناس تنحيها من ذهنها هذا لا ريبريسيون. فو نيغوسي سي دي جون سيفيليزي، ناس محترمين، ناس داروا احتجاج، روح دير نيغوسي معاهم ني بليس ني موا. اون بعد موراها كاينه لا ريكونسيلياسيون، ومن بعد كاينه اوتر شوز. يعني عشان يقول لك انا الحاجه الاولى اللي قلتها لك، قلت لك لازم لابد فتح تحقيق من الوصيه، فتح تحقيق معمق، واللي دار يخلصها ويخلص غاليه واش دار، لانه هذا مش شيء سهل. بقات دوكا قلت لك بصفه عامه، يعني انا نتكلم بصفه عامه. حان الوقت دوك ولا مشينا كنا عاقلين، واللي الناس اللي حاكمين النقابات ولا اللي حاكمين مثلا الاداره واللي حاكمين السياسه والجمعيات كانوا عاقلين وفتحوا على روحتهم، وبدات انتخابات جديده وبداو ينظموا في نفوسهم، راح نخرجوا من البلد في اقرب وقت ونخرجوا بطرق سليمه ونديو البلاد الى بر الامان. ولا بقينا في التعفن القديم والتسيير القديم والاصطدام اللي ما عندوش سبب، هذا راح نبقى وراح نطولوا باش نخرجوا من الازمه. حان الوقت نخرجوا من هذا التسيير العشوائي، من هذه التصرفات العشوائيه، يعني التعفن. هذا يفو فارغ اون انكيت. داكور سي بن زروق، انت ربما تعرف المشاكل الجيده، هذه المشاكل ما هيش وليده اليوم، ما هيش المشاكل جاتنا اليوم او جات بعد الحركه، دي مشاكل قديمه جدا. طيب ما هي الحلول المتوفرة الآن في يد الرئيس، في يد السلطة، من أجل إعطائها إلى هؤلاء الذين أوقفوا الإضراب اليوم بعد سماعهم للقاء الرئيس مع ممثلي وسائل الإعلام؟ استجابوا وأوقفوا الإضراب، لكن تلبية المطالب كم من الوقت تحتاج؟ ما هي الآليات والأدوات المتوفرة الآن لتلبية هذه المطالب؟ شوف لا شوي داكور واش هضر دركا فوالا. نعم. دركا لازم تدقيق. il faut qu'il y ait une audit. لازم نروحوا نشوفوا il faut démanteler cette compagnie parce que هاد الحوايج راهم متكرر وعلى بالنا ils sont ils sont déficitaires parce que derrière tout ça كاينه عصابه qui est très complexe واحد اخر. bien sûr quand même regardez وين رانا on peut même pas régler وقفه. هذه عيب علينا. طيب إذا ما تكلم عنه الرئيس أنها مؤامرة وأن هناك أيادي داخلية وخارجية وأن التوقيت غير بريء، حتى لو كان يجوني ناس ويقولوا لي أنه هذا الإضراب بريء ما حش نآمنهم، إذا موجود هذا الأمر. سي سون سي زوبينيون بالك يلون مال انفورمي، يقدروا يغلطوه، سي ان بريزيدون يقدروا يغلطوه الغلطه كاع. ولكن أنت قلت أنه مازالت عصابة، يعني ما حدث مؤامرة، ما حدث ليس أمر ببريء. على بالو واش كاين بريزيدون الاخر. اسمح لي خليني نكمل نفضلك صح. شوف النقابه مهما تكون على بالنا واش يديروا، كاين سون كونت لو بيرسونيل اي كي سون وعلى بالك لا بليبار سون كونت لو بيرسونيل، ياك على بالنا يخدموا للشركه مي سي با بور لو بيرسونيل، هذه على بالنا بها. ماتنون رانا جزنا في مرحله واحده اخرى وين الناس تعبر الاحتجاج على سا فاسون. كاين قوانين يمنع لهم. جات اون ديسيزيون، جا موقف يجي من عند العداء يقول لك ولي من نتايا كي تحبس لي الناس وتقول لهم عاودوا ولي انا مازال ما فهمتش جوسكا ميتنون. دوك هاد لي 96 كيفاش تعاود ترجعهم تما توقفهم وتقول لهم ما حبوش يولوا؟ لكن توقيف تحفظي. نو ماشي كوم لا اسمح لي، توقف الناس ايزون ايكوتي لو بريزيدون بار ريسبي عاودوا ولاو. il faut respecter تانيت لونجاجمون. il y a des gens قاستهم قال لهم وي il a été j'aurais aimé que le PDG يهضر كيما البريزيدون بالعقاله ويقول لهم باللي الاخر. متنو التحفظات سي كاينه قصد من اللور اون فا سافوار، مي بور لو مومون هي كومباني وحدها راهي في احتكار وحدها، وشكون منين تجي؟ يا بيرسون كلش مغلوق.
ما عندكش وين تدخل، راك عيطت لهم كش واحد جا ما يجوش ان اكزومبل. نعم. دونك يفو ات رياليست، واحد يكون واقعي. ما كان ني حراك فيها ني والو، سي احتجاج، سي حاجه بسيطه، سوني ريان، سي حاجه تاع الدراري كيما نقول لك. هيا نهضر لك اللونغاج دو ري كيما يقول لك، حاجه تاع الدراري. بريزيدون بيان سور هذا اسطول وطني، مي بارابور aux étrangers انا نروحوا هما يجوا. هو هذا الاحتجاج داك شفنا سي با ممكن غدوه يجوا لي بيلوت ايطاسي لي زون في لا ميم شوز، يخرجوا لا بيست يوقفوا 1 اور 2 اور. على جال ان بروبليم باسكو لا ديريكسيون كاين ان ديكالاج ما يتفهموش. والبي دي جي قلنا احنا المسيرين لازم يكونوا زعماء، il faut qu'ils soient des leaders quand ils vont affronter un problème. il faut savoir كيفاش يتكمل. كاين ان بيرسونيل واحد خدام ماشي بي دي جي، مي ريزونيش كوم كالكان كي اي على ديريكسيون. لازم تعرف كيفاش كومون لابروشي وتهضر معاه بالهدوء والحوار. وانا الحوار جو سوي داكور بالحوار اي كو لو حوار. لو بريزيدون يبرون لو حوار الحراكيتو مالا هذا واش يكون هذا البي دي جي هذايا واش راح يشعل لنا النار او دارنا حريقه لهنايا او سي لي باساجي كي سون كونداني. يا دي جون كي سون مالاد. طيب والناس المسؤوليه يتحملها المدير العام؟ انا نقول لك يروح، هو قال انه امر بسيط ما حدث. يروح لازم لا ساجيس لو برون، يعني العقل هو الصح، ولا ساجيس والمومون حساس. بعد لونكيت ابروفوندي اللي غلط يخلص. اي اون باس كيما يقول لك، خليونا من لا ريبريسيون، اي اون باس كيما يقول لك للحلول العقلانيه اللي تخلي المؤسسات تستقر، العمال يستقروا والمؤسسات تستقر والناس ترجع لخدمتها وكل شيء يستقر وكل حاجه تولي المكان تاعها. للقدام جو دي بيان القدام لازم الوزارات كلها يتحركوا في كل واحد في القطاع نتاعو حتى نعم. ولكن اضراب غير معلن و40% من الرحلات تؤجل وازمه في مطار الدولي اللي هو بومدين وامر اقتصادي هنا. هذا ليس امر بسيط. مانيش نقول لك انا بسيط، انا نروح لك بعد من ذلك يا راجل تفتح لونكيت تاعها لي ديفيرونت ريكروتمون تاعها، المشاكل نتاعها، هاي كارثه. على كل حال الجزائريين كاع على بالهم شكون اللي داخل، شكون فهمت كيف، واش صرا مع الطياره اللي كانوا دايرين معاهم عقود اللي يحبسوا دانييرمون. يا كاين امور كارثيه. الجزائر كانت مسلوبه كل المؤسسات تاعها على كل حال. طيب اذا هذه الملفات هي قنابل مؤقته تنفجر في اي لحظه، اذا يجب معالجتها الان، تفكيك كل الألغام الموجودة على مستوى الخطوط الجوية الجزائرية، سواء كانت المسؤولية من طرف الخطوط الجوية الجزائرية أو من مسؤولية النقابات. أيضا النقابات ليست بريئة، وأيضا الخطوط الجوية الجزائرية ليست بريئة. إذا هذه الألغام التي ربما زرعتها العصابة في وقت ماضي أو في عقدين من الزمن يجب الآن تفكيكها يجب أن نكتشف أين هي مزروعة هذه الألغام. برنامج بتوقيت الجزائر يريد أن يكشف هذه الألغام أين هي مزروعة، التي زرعتها النقابه او التي زرعتها الخطوط الجويه الجزائريه. انا قلت لك في الديبي قلت لك النقابات اعاده النظر فيها، والاخ وافقني قال لك في بعض من النقابيين ما يمشوش في مصلحه العامل، ما يشوفش في مصلحه، يشتغلوا في مصلحه الاداره. طيب. نحن نتحدث عن الالغام، سنحاول تفكيكها ولكن بعد الفاصل ضيوفي الكرام. مشاهدينا الكرام فاصل وبعده نواصل النقاش. اهلا بكم مجددا مشاهدينا الكرام، ومرحبا مره اخرى بضيوفي الاعزاء. نواصل النقاش والحديث عن ما حدث داخل الخطوط الجويه الجزائريه من اضراب لمضيفي الطيران، وحديث الرئيس بالامس على هذا الاضراب انه كان عشوائي واضراب ممنوع، وانه اضراب الاسمات ويمس بسمعه الدوله الوطنيه التي خرج من اجلها الشعب الجزائري في 22 فبراير 2019. تفضل استاذ بن زرك. شوف نعاود نولي حاجة مهمة. إضراب مهما كان لابورتي تاعو هو حق تاع الموظف. نعم. لا فاسون دون إل ايتي في لازم نرجعوا للتسيير تاع الشركة كيفاش راهي، باسكو الناس هاي خرجت برا دارت كيرا داخل سي لو بيرسونيل هذاك الموظفين تاعك ما تسمع لهمش يديروا لك ثاني، هما عندهم لي باتو. سي اون فورم دو تيروريزم اوسي.